على سلامته. عسلامة. عسلامة، واش راكي نورس؟ لاباس، تعمل في المحاضرة؟ مرحبا بك. متاعك. عندي راني نشوف انا كيفاش. تعمل في المحاضرة متاعك، خصيت عليك. كنت حنهضر عليك، سبحان الله جيتي. هدر عليا في وجهي، معلش، خليني نسمع شنو باش تهدر عليا، يلا خليني نتفرج فيك. راكي حابة نهضر عليك في وجهك؟ مسالش، عادي. تتحملي المسؤولية. جعل ما حدا يهدر عليا غيرك يا اوبرا، يسالش، تجي الهضرة منك انت normal والجيران. وانا نفحت لي ما عادش نهضر عليك. والله. خلاص بدلت رايي، خلاص. لا عاد. راح ننسى، ما نجيش كاع نزيد نهضر عليك. علاش؟ عندي عفو. عجبتك هذه؟ Non، parce que راح ديري الاغنية تاعك ميكساج مع واحد الدي جي ديالنا، ان شاء الله يكون فيها خير. وانا ان شاء الله راني درت لك déjà mixage، سمعتي الميكساج اللي درته؟ اه، ما زلت. ما بارطاجيوتلاش الفيديو اللي درناه؟ والله ما شفت. خا يا خا دوك المصممين اللي عندنا. والله ما شفت وقتها كي قلت لي نشوف لك الدي جي. نهضر معاكم، ايه. اما ما شفتش وانتي عملت لي. لا لا، خرجت مليحه، خرجت مليحه. ها خلاص، اي حاجة تخرج منك مليحة والله. صح، نديرو جولة، لو كان نربحك انا تغني لنا الاغنية تاعك هكذا على المباشر. OK. علاش صح. كي تضحكي بصح؟ باهي، وكان انا نربح شنو نحكمك؟ توري لي وجهك. دبر راسك، انا عطيتك الاخر ديالي، الشعب ديالي ويقول هكذا، دوك انت قال لك كذا منا، دوك تغني. صح. ما عندوش الحق، ما نربحك تقوليش أنا حكم توري لي واحد زوج وجهك. ثلاثه، كيفاه؟ كي نربحك انا توري لي وجهك، نحي les lunettes نتاعك. Bien sûr، نحي les lunettes، نحي الكادر، نحي الميكرو، اللي تحبيه يحضر، وش بيك؟ صح. ان شاء الله بربي. OK. وش بيك هذا؟ هيا روحي تفضلي، تقلي عن بعد. اه استنى، سامح، يلا guys، تكبيس وال share. بهدلونا بهدلونا بهدلونا. Guys يلا. تزوج بها وسطرها خويا، الطفلة راهي مزوجه وبعائلتها وبالاخر ديالها. وين مزوجة؟ خليك من أنا ال politique. يا ولدي انا وشنو؟ مزوجة. يا يما يا يما يا يما. والله ماني مزوجة، تزوج فيا، مازلت single في دار يما وبابا. يا راني سكت فيه برك، انا راني سكت فيه انا برك. اه صح، OK والله. Single وكل اخر، خليك يا نورس، علاش ديري هكذا؟ خربطت في بالي، خربطت. خربتي لي كاع الافكار، خليني نهضر معاه. صح، OK. ما تزيدش تعاود هاد الاسئلة اللي تجيب لك الاحراج قدام الجيران، خليك من التبهدايل. تكبيس وال share guys، يلا. دوك نربحوها تغنينا على المباشر والسلام عليكم، هذه الهضرة. انا قلت لهم عندك الصوت تاع هيفا وهبيه، والله غير ما يعرفوا لكش بركه. يحقروا المواهب. يحقروا المواهب، إيه تشوفي تاعنا، إيه تشوفي تاعنا، واحدة تغني تقول حيوان اليف اي تغني، وش بيك؟ وش بيك هذا الحليب؟ راني نقول لك ما نقدرش même pas نهضر. ميرسي نيسو. في راهو يضحكني يا رب، يلا guys يلا، تكبيس نضحكك. وال share. خا يا خا. هيا guys، والله العظيم حابة نشوف وجه اوبرا بلا les lunettes نتاعو، هيا. بيه، يلا يلا guys ديالها، يلا يلا طلعوا لها الدعم، نوضوا الاخر ديالكم، نوضوا باش تشوفوا وجهي، نوضوا هيا نوضوا. هيا يا هاي امي. تضحك، معليش خلوها تضحك. ورد guys، ورد، عمنتي gentil. تما كي نديروا دوك حفلة في الجزائر نعيطوا لك تغني. نجي نصف. تما تهبطي للجزائر غير دوري اللي تما في الطرقات باش تروحي تغني تستنفعينا كش حاجه، لا لا. لا، نجي نصفق، نجي إيه؟ نصور، أنا نحب صحيت. الجزائر، نحب شعبها، نحب عمي تبون، اما باش تحياتنا سيد الرئيس، محبوب سيد الرئيس، وش بيه؟ We love you والله. هاك تشوف، ها توانسة يقول لك تحية سيد الرئيس. اما باش احتراماتنا سيد نجي الرئيس. ونعمل الفضح ونغنيها بصراحة لا. انت زعما كي تغني برا زعما شغل ما تغنيش، تا انا ما يغنوا، عملوا البارح غناو في العواشر وغناو. Guys شوفوا score، no way. Bien sûr score اوبيرا هذا، وش بيك انت؟ حسبت لك حنا الوسمو تاع الخليج. اي اي اي. Guys. اسمعي، سلمي لي على هذاك واسمو هذاك التونسي اللي يدير نواظر او واحد العاقل هكا، واحد gentil، واسمو؟ كدايره. كادير. سلمي لي عليه، الله يجازيك. قولي له قال لك اوبيرا ماشي ما داك الجور زعما تاع كي نشوف انسان هكذا حبيته من عند ربي سبحانه، هذاك الانسان يدخل القلب سبحان الله من بلا ما عرفته. هكا كي نمشي يطلع لي، والله غير نقعد نشوف فيه، سبحان الله عنده واحد الحاجة ما على باليش وشنو. ايه، متربي كداير. متربي متربي. سلمي لي عليه بزاف. يوصل. قول له مسلم عليه، مسلم عليك اوبيرا. هذا واش تقولي له، كلمة زايدة ما تقوليهالوش. لا، نقولوا راهو قال عليك متربي ويتفرج لك في ال live نتاعك. بارك الله فيك. وهذيك تبداو من بعد كي غير تكملي الهضرة تبداو تتوتو عليا، c'est pas la peine. لا والله. parce que نعرف الكود. لا لا لا. بلاش خلاص. صح. هذاك انسان باهي وبرشا ومنا والحكايات هذوك، c'est pas la peine. merci نيسو، ياك؟ صح، OK. شكرا. والله راح تغني يا نورس. guys. راح يلا. تغني. عاد شراتكم، اسمعوني في ال20. يلا عاد انتوما، يلا يلا خويا، يلا ينوضوا شويه، نوضوا. اي تضحك، دوك تغني لكم. نغني. تحبوا تطلقوا راسكم، من بعد عاودوا وليو وشوفوا كيش ديروا ودبر راسكم. انا المهم ديروا لي الجولة وروحوا، الله يسهل عليكم، ما نهاوش على حتى حاجه. اسمعني، نغني لك حاجة اخرى مش نفس non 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 non، تغني لي الغنية اللي راهي في الكليب الدور. ما تبهدلينيش مع المنتجين والمخرجين ديالنا والاخر، خليك متبادل. حبيتي تولي الاخر دوك تولي فلوس، خلاص. نورس غني غني. علاش حبيت نسقسيكم انتم المغنيين، علاش تحشموا كي تكون هكا en direct تحشموا؟ انا مانيش مغنيه، انا عملت تجربه صغيرة ما حلاها. إيه، تسمى تجربه جربتيها، زيدي جربيها هنا، ما كاين حتى اشكال. صح، حط لنا قفيزه مولا يا ربي ويجحفلوه يا ربي. non، جحفله انا ما تسواش. انا مع حبيبي قشيها، ما كاش اللي يدير جحفله، جحفله ما تسواش عندنا. guys، على ال box. تسمى دوكا هكا تقدري تربحي، بصح من بعد non، ما كان والو. عباك الا جحفلونا كيفاش نطلق راسي؟ على بالك لو كان يجحفلونا هكذا. يحبيني كان جحفلو يحبيني. راني نقول لك شوف، صدقني ما تشوفني انت ني هو. هيا وجدي وجدي الحلقوم، نوضي نوضي نوضي، حنا نخلوك على راحتك، نعطوك دقيقة تشربي كاس ما، تروحي تضربي دورة، تحلي الطاقة يضربك الهواء. باش تغني. اي حاجة، ما عندناش اشكال، كان حتى الاشكال لا يوجد. باهي. حنين اوبرا او الله والو، والله غير تغني. هيا نوضو الشعب. عفو، مسامحة. اصلا دقيقة، انا عندي الناس، انا ما نقدرش ندير حاجة بلا بيهم. دوك هما يحبوك، دوك الا زادوا صح يحبوك، يبينوا لك. دوكا واش نخلوها تروح؟ نديروا لها الاعفاء، حكمت المحكمة، ماشي حكمت، حكمت المحكمة اطلاق سراحها. non، نخلوها حتى الشهر الجاي. مور العيد. او يقول لك non non، خليها، non، oui، تغني. c'est ça ال problème. ولا نقول لك روحي، الله يسامح نورس. يا عمري. معليش، روحي روحي روحي. شفت علاش نحب؟ راهي. علاش نبغي انا؟ روحني. ما ديريليش تبهدايل في ال live، راني نقول لك ما ديريليش المشاكل وتبهدايل يا نورس. يلا تهلا في روحك. هيا روحي، صحيت، تهلاي، شكرا، بارك الله فيك، تهلاي لي في روحك، يلا. يا اخي. سلام. اقوى حاجة تقولها شكرا بارك الله فيك، عمرك هكا. لا لا، دوك نكتب لك كتاب ومن بعد نكتب لك message تاع الشعر تاع بن قاضي، نبعثه لك في ال privé، OK؟ حركي، استنيني. حركي. مع الطانيشه والنصف نبعثها لك ان شاء الله. صح، OK، يلا. صحيت، يلا، bye. هاي، bye. bonne nuit. تهلا في روحك. صح، تهلا.